نستقبل بعضنا محمد علي التونسي. Ça va بحذانا. تفضل تفضل خويا. هذه خويا rubrique جديدة اسمها دالي صفحة بيضاء. rubrique انا كي جيت حضرت rubrique اليوم وليت لقيت ما نحكي عليك صاحبي. اروى لقيت ما نحكي عليك. رمزي صاحبي برجولية باش نجاوبك بالتكنيك نتاعك خويا. برشا تفاهه، برشا مساطه، برشا كذا. رمزي انت tellement تافه، كان جيت ماكله خويا راك القعموره نتاع الباكيت، عرفتوها؟ نشوفوا برشا في دور شورب، راه نشوفوا دوره في برشا في مسلسل شورب، يجي دور اللية نتاع الكبش. بساطة تو داخلك معناتها وليد ما عندك ما تحكي، اروع لو جاي لي انا معناتها. شنو يا خويا تدخل تفرق فيهم مع العباد، ما تحبش شكون يفصصهم عليك كيما يعملوا لك العباد كيما. يا خويا يتقبل. مش علينا ومش عليكم. هل تعلم اللي الناس الكل عامله كيراتين؟ كان رمزي كيراتين عامله. محضر روحك. علاه ما كنتش محضر. شنو محضر الناس الكل؟ مش جاي الوليد وجاي الاروى محسود الربح وماري بتصواف. منقص صوت. منقص صوت والله تحسوا رمزي هذاك سهيل جاكب عليها الميل بوها اللي داخل بوها. والله جاوب باهي. هاي كمل، خلي الراجل يخدم على روحه، ربي يعينه. كمل شوية تخدم على روحه، بالكش جاي يفرق فيهم في القهوة. هاي ما تخشش عاد لازم البلاد نتاعك. لا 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 بس ولا حسيت تخش بالحق. هاي خاطر داخل هكاك زاد بري يعمل حاجة اخرى تصلح ولا شوف rubrique اخرى ندخل مع. علاش انت تعرف اللي تصلح صح؟ لا ما نحبش. جاوب تخدم على روحك. ما نحبش انا خويا ما تتعداش هذه. فما شكون يقول لك هكا؟ لا خص انا ما نحبش. شنو ما تحبش؟ انا ما نحبش، سبحان الله انا ما نحبش بالرسمي. لا مش على كيفك تصور انت. جاك واحد عند نوفل ولا واحد قال انا ما نحبش. يا لطفي يهديك ربي ما نحبش. كمل لك عيب ما يحبش، كمل لك عيبتين اخرين. يكمل نخرج راني. يكمل نخرج. تخرج راهو. اي نكمل نخرج. شنو تخرج رمزي خويا تدخل العباد انت؟ هل تعلم شنو هي ذي؟ خويا شوف باش تكمل. لا لا انا نخرج. اي باش نكمل بيك ولا بلا بيك، نقعد غادي نعمل هل تعلم ونضحك عليها. سيب برك تاعك، سيب لوح عليك. يا ودي شبيك ولا انت جبت لك عينيك؟ يا دلي يا دلي يا دلي بيك. بالرسمي ولا بالحق ولا؟ كيفك؟ شو تايم؟ شو هل تعلم؟ معناها كل قد ما حاولت نبعد l'émission تاعي على المساطه والمسوطيه نتاعك اللي يسيبوا فيها في les émissions الاخرين، ديما يتغشوا وفي الاخر يسبوا بعضهم، عملوها لي هنا. فرحان بها؟ في بالك ما قلت حتى حد. ما في بالكمش انتم. حبيت غدا عرفت اروى يزي يصلي على النبي، يزي يصلي ولي يقعد يا رمزي يقعد ولا واسمع وحنش مش على كيفك. ليه حبيت نحطك في niveau باهي، عاود رجعت روحك تتعارك مع العباد والدنيا. لا قاعد تعرف كرسي هذا شكون قعد فيه؟ قعدوا فيه عمالقة، قعدوا فيه بوشناق، قعدوا فيه المغنيين الكبار. كنا قاعدين تعارك ما تعملش واحد باهي. نرجعوا للناس ما بربي لا تعملوا لي فازة زاد انتم تقوموا تتعاركوا. لا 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 بس والله لا في بالنا باهي. في بالناش والله في بالناش. عجبكم ال niveau؟ هذا فريق الاعداد خويا راهي متفاهمين عليه وجونا باهر. انت في بالكش خويا؟ انا عندي فريق الاعداد عديتوه عديتوه جملة واحدة هكا ولا مشات خويا مريقله خويا، هذا اللي كيف خويا فاهمين. والله يعطيه الصحة نوفل كيفاش عايش معاك.